ما شاء الله تبارك الله، الأمطار الآن على روضة سدير، اللهم اجعله صيبا نافعا غير ضار. يقول سيل يعم سدير من غير تفصيل، عقب 40 الحول يذكر تماله. هذه قصيدة الشاعر إبراهيم بن جعيثن، اللي يقول في مطلعها: يلا بنول للرعد به زلازيل، ينشي من الجبلة صدوق خياله، ينشي الضحى وهو اسود تنه الليل، للبرق به مثل الضوي اشتعاله، من واحد ما هو بمنان وبخيل، رب كريم وكل حي يساله. سيل يعم سدير من غير تفصيل، عقب 40 الحول يذكر تماله.